لأنه استنصال مع شنو؟ فكرة الحكم الذاتي في الصحراء الغربية. إذا قضية الفكر الذاتي، الحكم الذاتي في الصحراء الغربية، سيروج لها صنصال بطريقة ذكية. الآن ستستغله الإدارة الفرنسية، اليمين الفرنسي مع المخزن المغربي مع الإدارة الإسرائيلية، يستغلوه في الترويج للصحراء الغربية على أساس أنها الحكم الذاتي. إذا بقي تبون بهذه السياسة، سياسة التطهر، سياسة الانبطاح والركوع، قبل 2027، قبل رحيل تبون، ستطبع الجزائر مع إسرائيل ورايحين نفتحوا قنصلية أو سفارة إسرائيلية في الجزائر. تبون يديرها، نقطع ذراعي غير تبون يديرها، يفتح سفارة اسرائيلية في الجزائر ويفتح سفارة جزائرية في تل ابيب. ادوهم من عندي، تبون راح في البرنامج. الصحراء الغربية تخلص منها، فلسطين تخلص منها، مالي راح يعطيها للجماعة دوكا يلعبوا فيها، خليهم يديروا فيها، ومن بعد خلاص. وبعد كيولوا المرة كيقولوا واش قال صنصال، الاراضي هذه راهي تبع علينا، يولوا طالبوا بتندوف وبشار وبالك يزيدوا طالبوا باراضي اخرى ويصبح حتى المعسكر، لانه صنصال قال باللي المروك تبع، قال المعسكر تبع حتى المروك، والرئيس تبون قال والله عندك الحق، يطلق صراحة خليها، معناتها راهو يؤكد ما قاله صنصال. اذا تبون راهو بيعها، تبون بايع البلاد باربعة دور، تبون بايع البلاد باربعة دور. باش ما نزيدش نقص اللي يوجع، قلت لكم اللي يوجع، قلت لكم الشيء اللي يبكي الدم هو انه اطلاق سراح صنصال بدون شرط، ونرجع لكم الان نفتح قوس والشرط شنو؟ اطلاق سراح صنصال بدون قيد ولا شرط ماذا يعني؟ يعني ان ما قاله صنصال صحيح. معناتها صنصال قال باللي المغرب كان اراضيه الى غاية معسكر، والجزائر ما عندهاش تاريخ، والمجاهد هذو النازيين كانوا ارهابيين قتالين، وما كانش ثورة في الجزائر وكذا وكذا، ومن بعد يخرج حر طليق ويروح في طائره رئاسيه وبالحراسه المشددة ورفقه السفير الالماني، ويستقبلوا الرئيس الالماني ويزيد يستقبلوا الرئيس الفرنسي، لانه بعد ايام سنسمع ان ماكرون استقبل الكاتب الكبير صنصال ويعطوا له جائزة ويستقبلوا البرلمان الفرنسي. وبعد فرنسا سينتقل الى اسرائيل، اين يستقبله رئيس الكنيست الاسرائيلي لانه يدافع عن اسرائيل وعلى الصهيونية العالمية. دوها من عندي، سجلوا عندكم التاريخ، قولوا بن زديره قال في 12 نوفمبر 2025 أن صنصال بعد ألمانيا سيستقبله الرئيس الفرنسي وكبار القادة في فرنسا بما فيهم البرلمان وكذا وكذا ووزير الثقافة وكذا، وينتقل إلى إسرائيل. وممكن جدا جدا، ممكن جدا يستضيفوا ترامب في أمريكا، ممكن يستضيفوا ترامب بتوصية من نتنياهو باش يرجعوه زعيم. نتنياهو يكلم ترامب يقول له كذا كذا، استقبلنا صنصال باش نسخنوا الحالة وكذا ويروح. لماذا؟ لأنه صنصال مع شنو؟ فكرة الحكم الذاتي في الصحراء الغربية. إذا قضية الفكر الذاتي، الحكم الذاتي في الصحراء الغربية، سيروج لها صنصال بطريقة ذكية. الآن ستستغله الإدارة الفرنسية، اليمين الفرنسي مع المخزن المغربي مع الإدارة الإسرائيلية، يستغلوه في الترويج للصحراء الغربية على أساس أنها الحكم الذاتي. ادوها من عندي، هذا هو البرنامج.